مشكل ماشي مشكل. اذا هنا ما باينش لينا ان موين دو ريغلومون. اذا توجور فاش ما يكونش باين لك ان موين دو ريغلومون كتاخد لو كونت كليون في الحاله نتاع لا فونت بالنسبه لهذه لونتربريز ماجده اللي هي كتبيع ان كليون ا كريدي. اذا شنو كدير l'enregistrement du net API TTC dans le compte au débit du compte client. D'accord. Donc هادشي اللي درت 3421 compte client au débit. Ou bien sûr le net API TTC حيتاش كاينه une créance sur le client, une créance de 6480. Alors après غادي يجيو les comptes crédités. شنو هما les comptes crédités؟ هنا il s'agit de vente de marchandises 5000 dirhams. وشنو قلنا on applique le principe des frais de transport. هنا il y a le principe شنو فيه il faut créditer le compte port et frais accessoires. Port et frais accessoires facturés خصني نزيد مازال facturé ولكن ماشي مشكل في l'intitulé على حساب l'espace. Donc 400 dirhams هما les frais de transport. بالنسبة للونتربريز ماجدة راه il s'agit d'un produit accessoire اللي هو port et frais accessoires facturés. من بعد غادي يجي شنو باقي لنا؟ مازال باقي لنا لو كونت دو لا تيفيا واللي غادي يكون شنو ايتا تيفيا فاكتوري لو مونطون دو لا تيفيا اللي هو 1080. اذا نشوفوا دابا هنا في لو جورنال تاعنا غادي يكون بيان سور ليكيليبر 5400 يعني 5000 اللي هو لا فالور دو لا مارشانديز ولا لو مونطون بروت دو لا مارشانديز بلوس لي فري دو ترونسبور هي 5400 بلوس هادشي اللي درنا في لا فاكتور 5400 زائد لا تيفيا هي شحال 6480 اللي هو لو توتال واللي هو لو نت ابيي بار لو كليون. فاكتور نيميرو 12. الوغ بالنسبه لو كليون رابح دون لا كونتابيليتي دو لونتربريز رابح. هنا سي لانفيرس ماشي فونت دو مارشانديز ولكن il s'agit d'achat de marchandises pour une valeur de 5000 dirhams plus غادي يجي شنو لو كونت de transport واللي قلنا شنو غادي يكون dans tous les cas pour l'acheteur toujours on débite le compte transport sur achat. هاد لا رومارك هادي مهمه بزاف باش تعقلوا عليها. dans tous les cas pour l'acheteur on débite le compte transport sur achat par le montant du transport, par le montant des frais de transport. شنو باقي لنا لو كونت دو تيفيا في هذه الحاله ماشي 44 55 ولكن لو كونت دو كريونس سور ليتا ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج اللي هو 1000 ولو مونطون سي 1080. وغادي يجي لو كونت فورنيسور او كريدي. علاش؟ حيتاش بور لو كليون رابح بور لونتربريز الرابح راه شرات من عند لونتربريز ماجده وغتولي عليها اون دات كاينه عندها اون دات على اونفير لونتربريز ماجده ديال 6480. Facture numéro 12 au niveau du libellé. Très bien. Alors, on va voir maintenant le deuxième cas, le deuxième type de transport lorsque le transport assuré est assuré par un transporteur externe. إذا الأول اللي شفنا عاد دابا هذاك شنو سي لو بور فورفيتير. هنا كنهضروا على لو بور ديبورسي. Port déboursé lorsque le transport est assuré par un transporteur externe. Le transporteur externe كيكون يعني une tierce personne واللي كيكون يعني intermédiaire entre le fournisseur et le client. Alors le fournisseur peut faire appel à un transporteur pour la livraison au client. Il paye les frais de transport et les enregistre. إذن هنا عندنا بزاف نتاع لي زيتاب دونجسترومون غادي نشوفوه. لو فورنيسور في الاول كيعيط لو ترونسبورتور باش يوصل السلعه لو كليون تاعو. دونك شنو غادي يدير؟ هو غادي يخلص لو ترونسبورتور من جيبو يعني غادي يخلصو ولكن ماشي ديفينيتيفمون ولكن من بعد غيسترجع ديك الفلوس غيسترجعها من عند لو كليون. il paye les frais de transport et les enregistre. كيفاش غادي يدير هو لونجسترومون نتاع هاد لي فrais de transport اللي غادي يسترجعهم من بعد لعند لو كليون تاعو. اذا dans un premier temps هو كيدير شنو قلنا il paye les frais de transport et les enregistre dans un premier temps.
dans sa comptabilité avant de les récupérer sur le client lors de la facturation des produits livrés. يعني من بعد قلنا غادي يسترجع داك الشيء كامل غيسترجع les frais de transport ويسترجع عاوتاني لا فالور نتاع لي مارشانديز ولا لي برودوي ليفري. باش نفهمو اكثر غادي نديرو ان شيما اللي فيه لي تخوا بارتي. عندنا فورنيسور كليون ترونسبورتور. اذا لو ترونسبورتور قلنا غادي يكون هو الانترميديير. C'est un intermédiaire entre le fournisseur et le client. إذا première chose, le fournisseur qui يخلص le transport, qui يخلص bien sûr le transporteur les frais de transport نتاعو وكيعطي حتى la marchandise هنا. إذا le fournisseur كيعطي la marchandise le transporteur كيكلفو باش هو يوصل السلعة لو كليون. وغادي يخلص le fournisseur كيخلص لو ترونسبورتور. واخا هو هنا لو فورنيسور راه كيبيع، هو راه دابا كيبيع، ولكن في نفس الوقت راه غادي يخلص في الاول لو ترونسبورتور، عاد في التالي غادي يسترجع داكشي اللي خلص لو ترونسبورتور غيسترجعو من عند لو كليون. واخا قلنا بايمون دو ترونسبور بلوس غادي يعطيه لا مارشانديز ما نساوش. دوزيام ايتاب غادي يمشي لو ترونسبورتور غيدير لا ليفريزون دو مارشانديز. لو ترونسبورتور غادي يمشي لعند لو كليون يوصل ليه السلعه، ولكن ما غتكون بيناتهم حتى شي حاجه ما بين لو ترونسبورتور و لو كليون. هو يعني لو كليون هو ما كيعرفش لو ترونسبورتور، كيعرف غير لو فورنيسور. ترونسبورتور غادي يقول ليه ها السلعه ديالك صافي الله يعاون. اذا من بعد لو كليون ما يتوصل السلعه ديالو، وحتى هنايا ما نساوش لا فاكتور باش غادي يشري لو كليون من عند لو فورنيسور. هنا غادي يجي لو بايمون دو لا مارشانديز بلوس دي فري دو ترونسبور من عند شكون؟ من عند لو كليون. اذا لو كليون هنا في التالي فاش غيتوصل بالسلعه ديالو غادي يخلص لو فورنيسور في لا مارشانديز وغادي يخلص ليه حتى لي فري دو ترونسبور. اذا حنا غنركزوا هنا على لو فورنيسور. شنو دار لو فورنيسور؟ راه لو فورنيسور غادي يكون شنو؟ غادي يكون خلص في الاول لو ترونسبورتور، وهنا غادي يكون ان enregistrement comptable. Le paiement des frais de transport, c'est un paiement provisoire. C'est une charge غتكون عليه une charge provisoire. وعاوتاني هنا هو غادي يستقبل من عند لو كليون شنو؟ لو paiement ديال لا marchandise plus les frais de transport. نمشيو دابا نشوفو كيفاش غادي يدار لونجسترومون. اكزومبل نشوفو في هاد ليكزومبل عندنا هادشي اللي شرحت لكم في لو شيما. عاد دابا راه عندنا يعني غادي خصنا جوج نتاع لي زيتاب. Alors le 12 janvier 2019, l'entreprise Safera envoie des marchandises à son client عالمي par la CTM. ها هما عندنا دابا هنا ثلاثه نتاع لي بارتنير. كاينه l'entreprise Safera envoie des marchandises à son client عالمي. اذا l'entreprise Safera c'est le fournisseur, le client هو عالمي، وكاين عندنا لا سي تي ام اللي هو لو ترونسبورتور. اذا هنا ال باي يعني لونتربريز سافيرا ال باي اون اسبيس لا فاكتور نيميرو 95 établie par la CTM. اذا هنا لا سي تي ام دارت لا فاكتور نتاع لو ترونسبور. لمن دارتها لونتربريز سافيرا. يعني شنو في الاول كاينه غادي نقولوا كاين دو فلو ايكونوميك اونتر كي اي كي اونتر لونتربريز سافيرا اي لو ترونسبورتور اللي هو لا سي تي ام. يعني السي تي ام دارت واحد لو سيرفيس لمن دارتو لونتربريز سافيرا، خدات السلعه باش توصلها لشي بلاصه اللي هو البلاصه هادي هو لو كليون عالمي بيان سور، وبواحد لا فالور بواحد المجموع ديال التكاليف اللي هو 1000 درهم اور تاكس. اذا السي تي ام كتسنى من عند لونتربريز سافيرا وغادي تخلص من عند لونتربريز سافيرا شحال 1000 درهم وزيد عليها لا تي في اوتو دو 14%. غادي نصاوبوا لا فاكتور. ها هي لا فاكتور نتاع لونتربريز ديال لا سي تي ام غتكون دارت واحد لا فاكتور وعطاتها لونتربريز سافيرا. يعني كتقول ليها راكي غادي تخلص يعني في 1140 درهم اللي فيها 1000 درهم نتاع لو سيرفيس دو ترونسبور زائد لا تي في عليها على لو سيرفيس هي 1140. اذا هنا لونتربريز سافيرا هي نورمالمون كتبيع لان كليون، ولكن لقات راسها غادي تخلص اون شارج، غتخلص واحد لا شارج من جيبها على هذاك لو كليون غتخلصها للسي تي ام. اذا كيفاش غنديروا لونجسترومون تاعها في لو 12 جانفيي 2019؟ كيفاش غنديروا لونجسترومون دو لا فاكتور
numéro 95. هنا غادي نديرو l'utilisation d'un compte de charge provisoire اللي كيتسمى transport sur vente. Transport sur vente. هنا راني في la comptabilité de l'entreprise صافيرة bien sûr. بالنسبة للونتربريز صافيرة هي هنا عندها اون شارج، هذا سي ان كونت دو شارج، ولكن شنو سميتو ترونسبور سور فونت اللي كاين تحت من لو كونت ترونسبور سور اشا. دابا الترونسبور سور اشا راه عنده 25 في التالي، هذا 26 ترونسبور سور فونت. اذا عندك اون شارج، الا شفنا السميه تاع لو كونت كتخلص ترونسبور امتى؟ فاش كتبيع، وهذا هو لو كا. اذا هنا لونتربريز صافيرة غادي تخلص واحد لا شارج اللي هو لو ترونسبور على لي فونت اللي غادي دير. اذا هذا سي ان كونت دو شارج، وهاد لوبيراسيون هادي الي سوميز على تيفيا او تو دو 14%، وهذا سي ان كونت دو شارج وغتكون هنا ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. اذا هادو هما لي مونطون 1000 درهم اللي هو لي فري دو ترونسبور، وعندنا 140 اللي هي شنو لا تيفيا. اذا هو لونتربريز صافيرة غادي تخلص لا سي تي ام هاد لو مونطون هذا اللي هو 1140. الوغ قلت لونتربريز صافيرة غادي تخلص لا سي تي ام، قلنا اون اسبيس حيتاش هنا في لي دوني عندنا بانه لونتربريز صافيرة a payé la CTM en espèces 1140. إذا هنا l'entreprise صافيرة غادي تخلص en espèces l'entreprise CT. La pièce justificative اللي هي شنو؟ La pièce justificative c'est la facture numéro 95. Très bien. نشوفوا دابا la suite شنو غادي يوقع. Par la suite, l'entreprise صافيرة facture à son client عالمي les marchandises livrées le 12 janvier. إذا هنا 2 jours après, يعني في le 14 janvier, l'entreprise صافيرة facture à son client عالمي les marchandises. يعني هنا فين كاينة la date de la facture des marchandises livrées le 12 janvier. واللي فيها شنو لو ديتاي de l'opération, là le détail sur les marchandises livrées. On a un montant brut de 45 000, un montant brut de 45 000 dirhams, TVA au taux de 20%. وزيد عليها شنو le transport payé à la CTM. إذا هادشي اللي قلنا قبيله، قلنا شنو le fournisseur في هذه الحالة هذه il facture quoi les frais de transport à son client. يعني كيقول ليه هنا راني انا خلصت لا سي تي ام بشحال 1140 درهم تي تي سي، وهنا لا فاكتور نيميرو 55 payable dans un mois. اذا هنا لو كليون عنده عاوتاني شنو عطاه ان ديلي دو بايمون دان موا. داكور.